السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، طلاب وطالبات الأعزاء، أسعد الله أوقاتكم جميعا وبكل خير. اليوم بدنا نحل أسئلة الفصل الأول، الوحدة الثانية الفيزياء الطبية، طبعا درس التشخيص بالأشعة والأمواج الفوق صوتية، صفحة 45. السؤال الأول: ضع دائرة. كيف يتم تكوين صورة للعظام بواسطة أشعة إكس؟ ألف: تمتص العظام نسبة كبيرة من الأشعة السينية وتظهر باللون الأسود. ب: تمتص العظام نسبة قليلة من الأشعة السينية وتظهر باللون الأبيض. ج: لا تمرر العظام من الأشعة السينية وتبدو باللون الرمادي. د: تمتص العظام من الأشعة السينية بنسبة كبيرة وتبدو باللون الأبيض. طبعا الجواب د: تمتص العظام من الأشعة السينية بنسبة كبيرة وتبدو باللون الأبيض. السؤال الثاني: ما تردد الأمواج فوق الصوتية المستخدم في التصوير الطبي؟ ألف: من 20 ل 20 ألف هرتز. ب: من 2 ل 20 كيلو هرتز. ج: من 10 ل 20 ميجا هرتز. د: من 1 إلى 5 ميجا هرتز. الجواب د: من 1 ل 5 ميجا هرتز. ثلاث: ما نوع الأشعة أو الأمواج المستخدمة لتكوين الصور في جهاز الرنين المغناطيسي؟ ألف: أشعة راديوية. ب: أشعة سينية. ج: أمواج فوق صوتية. د: أشعة فوق بنفسجية. الجواب ألف: أشعة راديوية. أربعة: أي طرق التشخيص الآتية الأكثر خطورة على الإنسان؟ ألف: التصوير بالأشعة السينية. ب: التصوير الطبقي. ج: التصوير بالرنين المغناطيسي. د: التصوير بالأمواج فوق الصوتية. الجواب طبعا هو ب: التصوير الطبقي. خمسة: ما سبب اعتبار التصوير الطبقي أكثر خطورة من التصوير بالأشعة السينية العادية؟ ألف: لأن الأشعة السينية المستخدمة في التصوير الطبقي أخطر. ب: بسبب المواد الملونة المستخدمة دائما في التصوير الطبقي. ج: لأن فترة التعرض للإشعاع أكبر في التصوير الطبقي. د: بسبب اختراق الأشعة طبقات عميقة من الجسم في التصوير الطبقي. طبعا الجواب ج: لأن فترة التعرض للإشعاع أكبر في التصوير الطبقي. السؤال الثاني: ما الأجزاء التي تظهر بكل من الألوان الأسود والأبيض والرمادي في صور الأشعة السينية؟ الأسود. نبدأ الأنسجة التي تحتوي على الهواء مثل الرئتين تظهر باللون الأسود. طيب، الأنسجة العضلية والدهنية تظهر بدرجات متفاوتة من اللون الرمادي. أما العظام فهي تظهر باللون الأبيض. نيجي هسه على السؤال الثالث: وضح المقصود بكل من الفلوروسكوبي والمنظار. الفلوروسكوبي هو التصوير بأشعة إكس مع إعطاء المريض مادة تباين، وهي مادة يكون لها القدرة على امتصاص الأشعة السينية بكفاءة أعلى من الأنسجة المحيطة، والسبب لأن عددها الذري كبير. المنظار هو إحدى طرق التشخيص أو العلاج، ويستخدم فيه أنبوب مرن رفيع توجد عند طرفيه كاميرا يتم إدخالها في جسم المريض من خلال فتحات الجسم الطبيعية أو من خلال عمل شق صغير في مكان الفحص. 4. علل. علل ما يأتي. ألف: امتصاص العظام نسبة كبيرة من أشعة إكس. السبب لاحتوائها على عناصر ذات أعداد ذرية عالية مثل الكالسيوم، مما يجعلها تمتص نسبة كبيرة من أشعة إكس. ب: استخدام كل من اليود والباريوم كمواد تباين في تقنية التصوير بالفلوروسكوبي. الجواب: لأن العدد الذري لهما عالي. اليود عدده الذري 53، أما الباريوم فعدده الذري 56، ولهما قدرة عالية على امتصاص الأشعة السينية أكثر من الأنسجة المحيطة بها، وهي من المواد الآمنة وقليلة السمية ويتخلص منها الجسم بسهولة. ج: يمنع تعريض مريض يحتوي جسمه على شظايا معدنية لجهاز الرنين المغناطيسي. الجواب: بسبب المجال المغناطيسي القوي جدا في جهاز الرنين المغناطيسي، حيث يخشى أن يقوم هذا المجال بسحب هذه الشظايا من جسم المريض فيحدث لها الضرر، وقد يتسبب بإيقاف الجهاز وتعطل نظام التبريد للملفات التي تنتج المجال المغناطيسي، وهذا يتطلب تكاليف كبيرة لإعادة إصلاحه. طبعا الجواب طويل شوي، بس يعني الأصل أن يكون شامل لكل المعلومات الخاصة بهذا السؤال. السؤال الخامس: قارن بين التصوير الطبقي والتصوير بالرنين المغناطيسي من حيث الأشعة المستخدمة في كل منهما،
الخطورة ودقة التشخيص. نبدأ مع الأشعة المستخدمة في كل منهما. التصوير الطبقي تستخدم أشعة سينية، أما الرنين المغناطيسي تستخدم أشعة راديوية. طب الخطورة نشوف مع بعض. التصوير الطبقي أكثر خطورة، أما الرنين المغناطيسي أقل خطورة. دقة التشخيص، التصوير الطبقي أقل دقة، أما الرنين المغناطيسي فهو أعلى دقة. نيجي السؤال السادس. عند الحاجة لأخذ عدة صور بالأشعة السينية على فترات متقاربة، ما الإجراءات المتخذة قبل تصوير المريض بالأشعة إكس أو الأشعة السينية؟ 1. إخراج المرافقين للمريض من غرفة تصوير الأشعة. 2. التأكد من عدم وجود موانع تتعارض مع تعريض المريض للأشعة، كوجود الحمل للنساء أو بعض الأمراض. 3. التأكد من عدم وجود مواد يحملها المريض قد تؤدي لعدم وضوح وضوح الصورة. 4. لبس اللباس الواقي من قبل فني الأشعة. نيجي للسؤال السابع. ناقش دور الهيئة الدولية للطاقة الذرية للحماية من مخاطر استخدام الأشعة السينية للأغراض الطبية. الجواب: 1. نشر التوصيات للحماية والأمان من الأشعة السينية. 2. وضع القوانين المنظمة لاستعمال هذه الأشعة. 3. تحديد معايير ومواصفات محددة لصناعة الأجهزة التي تنتج الأشعة. 4. تحديد المقادير والجرعات الإشعاعية التي يجب أن يتعرض لها المريض، أو الإشعاعات أو المقادير العظمى المسموح بها. نيجي على السؤال الثامن. عدد ثلاثة من مخاطر الاستخدامات الطبية للمنظار. عدد 3 من الاستخدامات الطبية للمنظار. أخرى مرة، السؤال الثامن. عدد 3 من الاستخدامات الطبية للمنظار. 1. منظار الجهاز الهضمي العلوي لفحص المريء والمسالك المعوية العليا، ومنظار الجهاز الهضمي السفلي لفحص القولون. 2. منظار الجهاز التنفس فحص قصبات الهوية والرئتين. 3. منظار الجهاز البولي لفحص المثانة ومجرى البول. 4. منظار المفاصل. نيجي على السؤال التاسع. قارن بين منظار الجهاز الهضمي العلوي ومنظار الجهاز الهضمي السفلي من حيث طريقة إدخاله، الأعضاء التي يتم تشخيصها. نيجي مع بعض. طريقة إدخال منظار الجهاز الهضمي العلوي من الفم، أما منظار الجهاز الهضمي السفلي من فتحة الشرج. الأعضاء التي يتم تشخيصها: منظار الجهاز الهضمي العلوي يتم فيه فحص المريء والمسالك المعوية العليا زي الأمعاء الدقيقة والمعدة. منظار الجهاز الهضمي السفلي يتم فحص القولون وهي الأمعاء الغليظة، وأيضا يمكن فحص المستقيم وممكن نصل للزائدة الدودية، وإن كان الزائدة الدودية بيتم فحصها وتشخيصها بطرق ثانية. هيك بنكون احنا خلصنا مع بعض الأسئلة. أتمنى أن تنال إعجابكم وأن تكونوا قد استفدتم منها، والسلام عليكم ورحمة الله